السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وفي تمام الصحة، ومرحبا بكم في وصفة اليوم. في وصفة اليوم ان شاء الله غادي نحضروا كيك بالروبوت ترموميكس. كيجي رائع في الشكل ولذيذ، كيك عائلي يومي بشكل بسيط وسهل جدا وجد اقتصادي، كيجي مهوي وعالي وهشيش. نتمنى ينال اعجابكم وتجربوه، واذا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه مرحبا بكم، وما تنساوش تقاسموا الفيديو مع معارفكم واصدقائكم وتنضموا للقناه الى عجبكم محتوى الوصفات اللي كنقدم. وبالنسبه اللي بغى وصفات الكيك بدون الروبوت ترموميكس غادي نخلي لكم الرابط اسفل الفيديو، نخليكم مع المكونات وطريقه تحضير وفرجه ممتعه. بالنسبه للمكونات غادي نحتاجو حبه الليمون الحامض، حبه واحده، كناخذوا القشره ديالها، القشره الصفراء، وكنقطعوا اللب ديالها قطع صغيره. من بعد ما كنزولوا له القشره البيضاء غادي نحتاج ايضا 200 غرام من سكر سنيده، 3 حبات من البيض بحراره الغرفه، ياغورت طبيعي وزن 110 غرام، 200 مليلتر من زيت نباتيه، ملعقتين كبيرتين من نشا الذره او المايزينا. غادي نحتاج كيسين من خميرات الحلويات وزن 16 غرام، 280 من الدقيق الابيض الممتاز، ورشه ملح. وبالنسبه للطريقه، في اناء روبوت ترموميكس غادي نوضع قشره ديال الحامض، وغادي نضيف 200 غرام من السكر سنيده، وغادي نسد وغنبرمج 15 ثانيه، السرعه 10. جمعوا من الجوانب، وغادي نضيف قطع الليمون الحامض، غادي نسد مره اخرى، وغادي نبرمج 20 ثانيه، السرعه 10. من بعد ما كتنسجم من العناصر وكيذوب السكر غادي نضيف كأس من الياغورت، غادي نضيف البيض دائما بحرارة المطبخ، وغنضيف الزيت ورشة ملح، وغادي نضيف 280 غرام من الدقيق الابيض. صافي غادي نسد، وغادي نبرمج 30 ثانيه، السرعه 10. والآن غادي نضيف النشا مع كيسين من خميرات الحلويات، ملعقتين كبيرتين من نشا الذرة، كيسين من خميرات الحلويات، وغادي نسد مرة أخرى، وغادي نبرمج 10 ثواني، السرعه 8.
الخليط ديالنا كيجي على هذا القوام. ناخذ المول اللي القطر ديالو 24 سنتيم، دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق. غادي نصب الخليط في المول. بالنسبه للفرن الغاز كيكون سخون من قبل على نار متوسطه. ملي كندخلوا الكيك كنوضعوه في الوسط مع نار مهيله. كنضرب المول على سطح العمل باش يخرجوا دوك الفقاعات اللي فيه ويستوي السطح ديالو. وغادي ندخلها للفرن سخون من قبل على 180. غادي نشعلو غير من الاسفل مده من 35 حتى 40 دقيقه، وإلا ما تحمرش غادي نحمروه من الفوق. من بعد ما كنخرجها من الفرن كتجي على هذا الشكل. غادي نخليها حتى تبرد جيدا ونزولها من المول. الكيك ديالنا من بعد ما كيبرد كنوضعوه في طبق تقديم. التزيين كيبقى اختياري. انا غادي نزين فقط بسكر بودره، سكر كلاصي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيك اللي حضرناه في وصفة اليوم بالروبو تيرموميكس. كيجي رائع. غادي نقسم لكم باش نشوفوا الشكل ديالو من الداخل. كيجي ناجح 100%، وكيجي رائع كيف كتلاحظوا، مهوي وخفيف، كيشهي ورطب جدا، كيجي بنين وهشيش. بالنسبه اللي بغى وصفات الكيك بدون الروبو تيرموميكس غادي نخلي لكم الرابط اسفل الفيديو. وكنتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم وتجربوها بطريقه سهله جدا. وما تنسوش تضغطوا على زر الاعجاب وتقاسموا الفيديو مع معارفكم واصدقائكم، وكذلك تنضموا القناه الى عجبكم محتوى الوصفات اللي كنقدم. وشكرا جزيلا على حسن المتابعه وعلى تعليقكم الرائعه. إلى وصفة قادمة إن شاء الله، في أمان الله.